حصلت هالرجل القزم هذا يمشي في ساحات الحرم. خلونا نسأله من وين. الحمد لله. من وين؟ باكستان. ما شاء الله. الحمد لله. سويت عمرة؟ الحمد لله عمرة. ما شاء الله. سويت عمرة كذا تطوف في الصحن كذا؟ أنا عربي كلام ما في. لكن تمشي مشي في الصحن؟ كابل دبي زرس. يعني أنت يمشي طواف ما في مشكلة مشي. مشكلة بس بلشر. عربية يعني. عربية. الله يتقبل منك. ما شاء الله قبولين إن شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا ذو الجلال في علاه ما لنا سواه هو واهب الحياة فلنبتغي رضاه القادر الحليم الغافر الرحيم إن قال كن يكن سبحانه العظيم رضيت بالله ربا